محسن العزاوي أوقد روحه فناً ويرحل بعد مشوار حافل بالإبداع. عندما يقع الفنان في كارثة، عندما يتقاطر عليه المثقفون، تجدين أن هذا البلد في خير. النهر الثالث، الليلة 1:00 بعد منتصف الليل بتوقيت بغداد، على MBC العراق.